خوتي المغاربه، اهلا وسهلا ومرحبا بكم. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله. في هذه الحلقه هذه غادي نشوفوا ما تبقى للامم المتحده في قضيه الصحراء المغربيه. كيف راكم عارفين هاد التطورات الأخيرة، وكذلك خصوصا في هذه السنة 2020 كانت سنة سوداء للدبلوماسية الجزائرية اللي كتدافع على واحد الجبهة وهمية اللي هي جبهة البوليساريو، اللي كتقول بأن جبهة البوليساريو هو الممثل الوحيد للشعب الصحراوي. وهذاك الشيء راح المغرب بينوا بأن الشعب الصحراوي عنده ممثلين مغاربة مشرحين اللي الناس صوتوا عليهم من الصحراء المغربيه، وهما اللي كيمثلوا الشعب الصحراوي. والشعب الصحراوي هو اللي كيعيش في المدن المغربيه ديال الاقاليم الجنوبيه، وعايشين في امان وفي ازدهار وفي اندماج اقتصادي في المنطقه الجنوبيه ديال المملكه. اخيرا اخوتي شفنا أنطونيو غوتيريس عين واحد المبعوث الاممي الجديد الى الصحراء المغربيه. شكون هو هذا المبعوث؟ هو الوزير الخارجيه السابق اللي عند رومانيا، اللي عند الدوله ديال رومانيا، وكذلك كان حتى هو وزير اول في الدوله ديالو اللي هي رومانيا، اللي سميتو بيتر رومان. وحنا شفنا هذا النهار كذلك بان البوليزاريو ولا الحكومه الجزائريه رفضت تعيين هذا المبعوث الاممي للصحراء المغربيه، حيث قالوا هاد السيد هذا راه صديق للمغرب وحضر بزاف ديال الخطرات في المجتمع اللي هو ديال كرونس مونتانا اللي كيكون سنويا في مدينة الداخلة في وردة الصحراء المغربيه. وكيقولوا بان الا كان هاد السيد هذا اللي غادي يجي يدير لنا الحل غادي يكون من طرف المملكه المغربيه، وهما رفضوا هاد الشيء هذا. المهم هاد الشيء ما كيهمناش. شنو وقع؟ اخيرا اخوتي عرفنا بان امريكا اعترفت بالصحراء المغربيه. شفنا كذلك بزاف ديال التمثيليات ديال الدول في الصحراء المغربيه، وكاع هاد الدول هادو اللي فتحوا القنصليات ديالهم في المدن ديال الاقاليم الجنوبيه، مع السي ناصر بوريطه مول المقص الذهبي، اللي الا هضرتي معاه يقول لك استنى عندي واحد القنصليه مفتحها واني جاي. المهم القنصليات كاع اللي تفتحوا كاع هاد الدول هادو اعترفوا بمغربيه الصحراء. ما كتجيش تحل قنصليه في الاقاليم الجنوبيه بدون ما تمضي بانك الدوله ديالك معترفه بمغربيه الصحراء قانونيا. هذه بلا ما نهضروا عليها. كنشوفوا بان بزاف ديال الدول اللي حلوا في مدينه الداخله حنا كنشوفوهم كذلك، وكذلك في مدينه العيون. وما ننساش اخيرا في هاد التصويره هذه راه مازال خاصه الكونغو اللي مازال ما تزادتش فيها. ورحنا عارفين كاين امريكا، كاين الاردن، كاين مصر، كاع الناس هادو راهم علموا وداروا اعلان باش غادي يحلوا، وراه داك الشيء كيتبنى. راه دابا مالين القابس ومالين الجليج ومالين البني راهم كيسربيو وغير كيوجدوا السوارت كيعطيهم السي ناصر بوريطه. السي ناصر بوريطه كيتصل بوزير الخارجيه ديالك الدوله هذيك، كيجي كيفتح القنصليه هاك السوارت، والمشاريع راهي خدامه. المهم الفيلات راهم كيتبناو باش غادي يجيو كاع جميع الناس تحل القنصليات في هذاك المكان. نزيدوا اخوتي، شفنا اعتراف ديال امريكا، شفنا القنصليات باعتراف ديال جميع داك الدول اللي حلوا القنصليات، ومازال كيتزادوا هاد الناس هادو. وكذلك شفنا التحركات السياسيه اللي كاينه في اوروبا، في الاتحاد الاوروبي، باش يعترف بالصحراء المغربيه. شفنا بزاف ديال الوزراء ديال فرنسا اللي كانوا وزراء فرنسا في حكومه ساركوزي، رحنا تكلمنا عليها. وكذلك شفنا جميع اللوبيات ديال المغرب اللي كيتحركوا باش يكون اعتراف من عند الدول ديال الاتحاد الاوروبي. اما غادي تكون اعتراف من الاتحاد الاوروبي، شفنا بعض الدول خرجوا من داك المنطقه هذيك اللي بحال اسبانيا اللي ما باغياش، وشي دول اخرى اللي مازالين حيت عندهم واحد المشكل ديال المصالح ديالهم اللي ما غاديش يبقى عندهم واحد الوزن ديال الدرك ديال الضغط سمحوا لي على
على المغرب في التفاوض في هذوك الملفات ديال الاقتصاد. وحنا شفنا بان المغرب بهذا الاعتراف ديال امريكا غادي يحرر كاع المنطقه ديال المغرب الكبير من الاحتلال الاقتصادي الاوروبي، وكذلك من بعد شي دول اخرى، حيت ما بقاش النزاع ديال الصحراء غادي نوليو كنتفاوضوا على كاع داك التبادل الاقتصادي بين الدول كيكون رابح 100% عند جوج جهات. وشفنا كذلك بان البرلمان الاوروبي راه البوليزاريو فقد خسر كاع داك الناس اللي كانوا كيدعموه، بزاف ديال الاحزاب اللي كانوا مدعمينه تما مشاو ما بغاوش يدافعوا على واحد القضيه اللي هي خاسره، وواحد القضيه اللي غادي تجيب لهم مشاكل غدا. شفنا كذلك بان البرلمان الاوروبي وكذلك بان بزاف ديال الدول في المجتمع الدولي كامل باغيين يقيدوا، باغيين ينصفوا هاد البوليزاريو كجبهه ارهابيه مسلحه. وراني فهمت لكم علاش شنو وقع في الحلقه اللي فاتت، سيروا تفرجوا فيها شنو غادي يوقع الى البوليزاريو كانت مجموعه ارهابيه، وشنو غادي يوقع عند الحكام الجزائريين وكذا وكذا. الملف ديال الصحراء غادي يتقاضى غير الى قرروا بان البوليزاريو جبهه ارهابيه، صافي تسالى الكلام جمعنا وطوينا. دابا هادشي في اوروبا، حنا شفنا دابا في اوروبا كذلك كاين تحركات في الاتحاد الافريقي، وكذلك الدبلوماسيه المغربيه راه خدامه وماشيه على حقها وطريقها، حيت رحنا عارفين بزاف ديال الدول ديال افريقيا، كاع جميع هاد الدول هادو اللي كنشوفوا هنايا ما كيعترفوش بال ديك الجبهه الوهميه ديال البوليزاريو، هما كيعترفوا بالصحراء المغربيه. ودابا راهم اكثر من 24 دوله، رحنا وصلنا لعند اكثر من نص، تقريبا نص ديال الدول ديال افريقيا، خصنا مازال واحد جوج ولا ثلاثه الدول باش غادي نطلبوا الطرد لديك الجبهه اللي ما كيخصهاش تكون تما، ما عندها لا وطن، ما عندها لا اراضي، ما عندها حتى شي حاجه، ومدخرين هذاك الوقت بداك الفلوس ديال البترول ديال الجزائر اللي كانوا رشاو بها بزاف ديال الحكام ديال افريقيا باش دخلوها في الاتحاد الافريقي، وهي ما عندها ما دار تما، حيت كيخصها تكون دوله بسيادتها، وهي ما عندها حتى شي سياده، وما راهم في مخيمات تندوف داخل الجزائر وداخلين تما كجبهه، وكيقولوا زعما راهي دوله، وهي ما راهيش دوله، حيت الدوله راهي تحت السياده ديال المغرب، الاراضي تحت السياده ديال المغرب، وهما راهم تحت السياده ديال الجنرالات الكبرانات ديال فرنسا. المهم الدبلوماسيه المغربيه راه كتجري باش تطردهم من عند الاتحاد الافريقي. كذلك اخوتي كنشوفوا بان في المنطقه غادي تكون واحد القاعده عسكريه رحنا تكلمنا عليها ديال امريكا. دابا شفنا اخيرا هاد النهار بان راه هاد اليوم بان راه بزاف ديال الدول ديال افريقيا الغربيه باغيين ينافسوا المغرب باش يديو ديك القاعده ديال امريكا يحطوا عندهم. كنتكلم مثلا على السنغال، على اصدقائنا ديال السنغال اللي باغيين ديك القاعده تكون عندهم، زعما كيقولوا لهم حنا ها الاراضي ديالنا، ها المنطقه ديالنا، زعما تكونوا قراب، غتكونوا في وسط المنطقه كذا كذا. شفنا بان هاد القاعده عسكريه غادي تكون مهمه، والمغرب هو اللي اعلن بها في الاول، وما غاديش يطلق من هاد القضيه، حيت حنا كيخصنا رحنا شفنا التحالف بين المغرب وامريكا، وكذلك قضيه الاسلحه وقضيه التدريب ديال الجيش الوطني من الاسلحه الجديده. من كتكون عندك قاعده سور بلاس كتجيب داك الماتيريال سور بلاس وكتدرب عليهم سور بلاس. حنا شفنا بان هذه القاعده غادي تكون هنا، وهذا الشيء راه كيقلب القوه اللي كاينه في المنطقه. كنشوفوا دوله عظمى، اقوى دوله معترفه بمغربيه الصحراء، وغتستالي في الصحراء المغربيه. ديك الساعتين نقولوا للجزائر الا بغات تجي تاكل العصا مرحبا بها. دابا كنشوفوا بان هاد المينورسو اللي مصيفطينها باش دير زعما الاستفتاء في القضيه ديال الصحراء، راه شفناها ما درت لا استفتاء لا والو. شفنا كاع جميع القرارات اللي خرجوا من الامم المتحده ما خرجوا والو، وكاع القضيه ديال الاستفتاء دفنت هذه سنين. من عام 2007 ما بقيناش كنهضروا كاع على الاستفتاء في القضيه ديال الصحراء. ملي المغرب اقترح
حكم ذاتي تحت سيادته، صافي القضيه ديال الاستفتاء ما كايناش. علاش؟ حيت كنشوفوا اللي مازال متمسك بهذه القضيه ديال تقرير المصير والاستفتاء هما الجنرالات الكبرانات ديال فرنسا، الجنرالات ديال الجزائر اللي هما كبرانات ديال فرنسا، وكذلك الحكومه الجزائريه. اش كنشوفوا بان هاد المخيمات ديال تندوف راهم في الجزائر، هاد الناس هادو راهم في الجزائر، هاد الناس اللي كيقول لك هما راهم لاجئين وخصهم يديروا تقرير المصير ما بغاوش يديروا لهم الاحصاء. كاع داك الناس هادوك المحتجزين، حنا كنسميهم محتجزين وراهم محتجزين تما، راهم مبلعين عليهم، لو كان يفتحوا لهم راه ما يبقى حتى شي واحد تما، كلشي غادي يدخل المغرب. هاد الناس هادو راهم مبلعين عليهم وما باغينش يديروا لهم الاحصاء باش يشفروا المعاونه الدوليه، وكذلك باش زعما الا داروا شي استفتاء داك الاستفتاء يكون غير تما وزعما يديو الصحراء، زعما تنبان لهم المغاربه مكلخين، وهذا يبقاو كيحلموا كيف بداو كيحلموا. وكذلك كنشوفوا بان راه كتسلح السندالستان، كتسلح البوليزاريو، وهذا الشيء راه غادي يديها للهاويه الا تقيدت الجبهه البوليزاريو كجبهه ارهابيه مسلحه فوق اراضي الجزائر. وشكون اللي محضن هاد الارهابيين فوق الاراضي ديالها؟ هي الجزائر، والجزائر غادي تلاقى بعقوبات دوليه ضدها حيث كتدعم الارهاب. نزيدوا اش بقى عند مجلس الامن. مجلس الامن ما غادي يبقى من غادي كل شيء، هذا الشيء غادي يتحقق ان شاء الله. راه الدبلوماسيه المغربيه راه خدامه في افريقيا، في اوروبا، في عالميا. المهم راه حنا خدامين في جميع المجالات باش غادي نحيو هاد البوليزاريو وهاد الحلم ديال الجزائر اللي بغات دير لنا هذا المشكل وتقسم المغرب وتحطم المغرب. الدوله المغربيه نسات بان الدوله المغربيه عندها 13 قرن، وبان الدوله المغربيه عندها دبلوماسيه من ذو قرون، وهذا الشيء ما يقدروش عليه. واش دولة اللي خلقت في 62 غادي تقارن مع شي دولة اللي عندها 12 قرن؟ كنشوفوا بان الدبلوماسية المغربية في امريكا بحال عمر هلال، كذلك كنشوفوا السي ناصر بوريطة وزير الخارجية والتعاون، ما خلاو لعند الدبلوماسية الجزائرية، ردوها كعاهرة العالم اللي كتدافع على ولدها غير شرعي اللي هو البوليزاريو. شكرا لكم على المتابعة اخوتي، والامم المتحدة ما غادي يتبعوا، غادي يقرروا في التالي الا الصحراء مغربية. صافي هادشي اللي كاين وتسالى الكلام. شكرا لكم والى اللقاء في حلقة قادمة ان شاء الله.